بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الكرام، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله رب كلكم بخير، وإن شاء الله بصحة وسلامة وعافية، ويا رب يرفع عنا هذا الوباء ويشافي كل مرضى المسلمين شفاء يا ربي لا يغادر سقما. وأتمنى من كل واحد يسمعني من متابعيني يدير باله على نفسه، ياخذ حذره من هذا المرض، وإن شاء الله يا ربي ما تشوفون شر. وطبعا نرجع للفيديو. اليوم جبت لكم موديلات كلش حلوة طلبتوها من عندي، وأنا إن شاء الله وفرتها اليوم لكم. هي فصالات فساتين طلعة أو خروج باللون الأسود. طبعا موديلات كلش حلوة أو ناسكة أو بسيطة، إن شاء الله كلها راح تعجبكم وتنال رضاكم. طبعا أكثريتها راح تشوفوها هي حاضر، بس المصمم ماخذ الموديلات من الخياطات من عندنا، ماخذ موديلات ماخذيها من عندنا. أنا أكثر من مصممين راسلوني قالوا عادي يعني ناخذ من موديلات القناة ونسويها احنا عندنا بالمصنع، فعادي. قلت هو كل هذا نقدمه احنا لوجه الله، نساعد بعضنا البعض. إن شاء الله هذه الموديلات كلها راح تعجبكم وتنال رضاكم، وإن شاء الله الخياطة المضبوطة راح تجيبه وتجيب بعد أحلى منه، وشغل over وترتيب، وراح يطلع كلش حلو. فستان حلو مال خروج أو طلعة راح يعجبكم يا ربي إن شاء الله، وتستفادون من عنده. وإن شاء الله يا ربي أقدم لكم المزيد. ولو أول مرة تشاهدون قناتي، أنا كثير منزلة سابقا فساتين باللون الأسود، راح أترك لكم تحت بالتعليقات، انزلوا للتعليقات راح تجدون أول تعليق مثبت، اضغطوا على الرابط راح يوديكم للمجموعة مال فساتين ودشاديش وكل شيء باللون الأسود. إن شاء الله يعجبكم ونال رضاكم. وإذا شفت تفاعل كبير على هذا الفيديو، إن شاء الله غدا راح أقدم لكم ملابس بنوتات أطفال باللون الأسود، كلش كلش حلوة وموديلها جديد وحديث، وإن شاء الله أيضا راح تستفادون من عندها. وإلى هنا أترككم بمشاهدة باقي الفصالات، إن شاء الله يا رب مشاهدة ممتعة. وأكيد كما علمتكم، إذا عجبكم الفيديو وعجبتكم الموديلات لا تبخلون علي بالإعجاب، ال like تحت الفيديو، والاشتراك بالقناة إذا كنتم من المتابعين الجدد، وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد. تعليق صغير منكم هو أكبر حافز إلي لأستمر وأقدم لكم المزيد. واترككم بمشاهدة ممتعة واستودعكم الله، مع السلامة.